أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله، الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. حياك الله. وكفى بالله حسيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما شاء الله. ما شاء الله. أحسنتم يا شيخ. وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا
يبلغون رسالات الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول أحسنتم وأجملتم ما شاء الله تقبل الله جهودكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين ما شاء الله صلى الله عليه وسلم وكان الله بكل شيء عليما وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ما شاء الله أكرمكم الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله
अहले हदीस यूथ पाकिस्तान وسبحوه بكرة وأصيلا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كبيرا وأعد لهم أجرا كريما يا फरजंदे खतीब एशिया मोहतरम इस्माइल हफीज साहब तशरीफ फरमा है। ये मुबारक घड़ियां कोई आदमी भी जाया न करे। तिलावत के इख्तिताम पर इंशाअल्लाह दुआ कराएंगे। तमाम अहबाब दुआ में शमूलियत करें। وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا وبشر وبشر والمنافقين ودع عذابهم وتوكل
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت شكرا جزيلا. وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. تكبير شان قرآن عظمت قرآن مقام قرآن زنداباد قرآن زنداباد. جيدا جيدا ما شاء الله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. لا أحسنتم واجبا. والله أكبر. ولله الحمد ولله
الرحيم لا خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم دقيقة كاملة ما شاء الله جامع قرآن عارف دربار الخوني اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله